كما قلنا لكم ديك النهار، كتشوفوا ال freeway، freeway بحال l'autoroute ديالهم، هاتشوف عامرة عامرة بزاف. ولكن البلاصة اللي غاديين فيها غادية خفيفه، حيت هي اللي فيها جوج ديال الناس في الطوموبيل، الاخرين كلشي واحد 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 في الطوموبيل. راه déjà درت هذا الفيديو هذا. شي هادو غادي ثقيل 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 بزاف. هانتوما شوفوا، حنا خاويه. ما عرفت علاش الثقافة ديال الميريكان كل واحد شاري طوموبيل. ديك النهار كنت درت الفيديو وشي وحده ولا شي واحد كتب لي في ال commentaire، قالت لي لا، حتى حنا في المغرب كل واحد عنده طوموبيلته. اختي، الا كنتي انت عندك طوموبيلتك، كل واحد، ماشي كلشي. الناس كاين اللي ما عندهمش طوموبيل، كاين كيقبطوا غير طاكسي، كاين اللي كيقبطوا غير الطوبيس، فهمتي؟ هنا ما كاينش الطاكسي بعدا، كاين غير les applications، بلا ما نقول سميتو. هنا كل واحد عنده طوموبيلته، وحنا دابا انا ومراتي طوموبيله وحده. قلت لها ان شاء الله الا سهل علينا الله، واش نديرو جوج طوموبيلات؟ لا. لا، ما نديروش، غير طوموبيله وحده، طوموبيله وحده. انا الثقافة ما عجبانيش هاد الثقافه، كون واحد الطوموبيله وكي الطريق ماشي كيزيدوا يوسعوها، كيزيدوا يوسعوا. شحال ما كثروا الطوموبيل، شحال ما كيوسعوا في الطريق.